Hi للكل واهلا وسهلا فيكم، انا محمد زهرمان وهيدا عالمي. Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just took the lean in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies. اتمنى تشتركوا بالقناة، تحطوا like كتير كبير لهيدا الفيديو وتفعلوا جرس الاشعارات. اليوم عم طلع عليكم بعد وقت كتير طويل، صار لي شهرين ما نزلت ولا فيديو. بكره تقريبا بيكون عيد ميلادي، فاليوم عم صور لكم هذا الفيديو. انا غبت عن اليوتيوب لمدة شهرين لانه انا كنت غايب اصلا عن ال social media، كنت غايب عن كل شيء. الفترة الماضية كنت كتير صعبة علي، كانت اصعب فترة بمرق فيها، بس انا شخص مرقت بكتير اشياء صعبة من قبل وحضل امرق باشياء صعبة، ومش اول مرة بتخطى، ومني شخص ضعيف، شخص كتير قوي، فعادي كل شي حيكون منيح وحقدر اتخطى كل شي. ما في شي بيوقفني، ما في شي بيهدني، والحمد لله على كل شي. اليوم اول عيد ميلاد تقريبا بيمرق علي بكون فعليا لحالي، ما معي حدا. الفترة الماضية كانت قاسية، خسرت فيها ناس كتير، خسرت فيها كتير شغلات، شخصيتي تغيرت وتفكيري تغير وأولوياتي بالحياة تغيروا ونظرتي للحياة تغيرت وحتى مخططاتي كلها تغيرت، واكتشفت انه انا مش بحاجة حدا. اكتشفت انه انا سند لحالي، سند لنفسي، وانا الوحيد اللي واقف حد حالي. تعلمت كيف واجه الدنيا لحالي، وتفاجأت بكتير ناس كان المفروض يكونوا حدي، كان المفروض يكونوا معي، بس كان آخر هم. عم استقبل عامي 23 بكتير حزن ودراما، بس بنضج أكتر وبوعي أكتر. لا أنا حاطة عنوان إنه رح انتحر، لا أنا مني حدا ضعيف، أنا حدا كتير قوي، هتخطى كل شي وكل شي حيمرق وكل شي حيقطع. بوثق بربي، يمكن بنفسي ما بقى كتير أوثق، بس إنه بوثق بربي. يا بس بكفي الدراما، بكفي الدراما. كيف الزعل بيمحي الملامح وبيخلينا نكون بشعين. ما شمال ما شاء الله، بس انه انا ضل حلو بكل حالات، ف شدوا بتزول ان شاء الله ودرس والحمد لله على كل شيء، ويلا عرفت مين معي ومين ضدي وكل شيء، يعني عادي الا ما يتغير شيء. انا بحس انه هيتغير شيء. ف guys ما بدي اعيد حالي اليوم واحتفل بحالي يعني لحالي. صباح الخير يا بناجر، كيفكم اليوم؟ صرنا بنهار جديد. اليوم حس حالي كتير متفائل، كتير الحمد لله منيح. فات شربت النسكافيه تبعي، لازم اقوم نظف محل دورة، وبدي اقوم البس روح جيب معسل واطلع من البيت غير شوي جو، لانه بدي قعد بالبيت اليوم، بدي قعد بالبيت وبدي احتفل هيك بحالي اليوم، هيك بدي اقوم البس وغير تيابي واحتفل بحالي. ما لقيت معسل وما لقيت فحم، فبدي اروح اجيب معسل وبدي اروح اجيب فحم. و شو كمان بدي اقول لكم؟ بدي اقول لكم شكرا للايام الصعبه اللي بتخلينا نكتشف حقيقة الناس اللي حوالينا عن جد. لو ما في ايام صعبه يمكن كنا انخدعنا بكل الناس، وبفتكر هيدا هو الشيء اللي كان ربي بده يوصل لي، ما كنت عم بقدر افهمه، اكتشفته مثل طيز. شو كنت مخدوع بكتير ناس، كنت متوقع لهالدرجة، كنت كتير مخدوع بكتير ناس يا بناجر عن جديد. كتير شوب، بس انه بضل احلى من البرد. ليكو عبالي بلش صلح كل شي خرب، بس ما بعرف منين بدي بلش وما بعرف منين وكيف حبلش، بس انه هيك عبالي اعمل شي، فخلص انه زيادة لهون وبس. وما بعرف، انه اللي بعرفه انه اكيد العيد الجاي حيكون احلى من هلا بكتير، وبمكان افضل من هون بكتير، ومع ناس افضل من الناس اللي بحياتها هلا. هذا الشيء لازم، يعني المفروض. هتلر، شو بتحب تقلي اليوم عيد ميلاد؟ ميلادك اليوم؟ عبال مين ان شاء الله؟ لا ما تبلش تجرس، قل لي كلمة وحدة حلوة وبس. عامل لك عبال المية، ايش بدي اقول لك يعني؟ ليك بس بدي اسالك شيء، قديش انا هاني من 10؟ بس بدك شيء. قديش بس بدك شيء ايه كثير. لك قديش انا هني هني، قديش انا فيني هناء من 10. كثير. خري اليوم من المدرسة. ليكو منظرة بس ترجع من المدرسة. منظري لا يطاق. على فكرة كل الموضوع معلق عند ربيع الخنزير. على فكرة إذا ربيع بيسقط يخرب كل شيء، إذا ربيع بينجح كل شيء بيصير منيح، لأنه كله مرتبط ببعض على فكرة. فكل شيء حيصير هو مرتبط بنجاحه للخرا أو لا.